الله استوى على العرش يا إخواني بسبع سور جاء في القرآن بلفظ استولى ما كلم الرحمن. فإن استواء الله حقيق لا شك فيه، استوى استواء يليق بجلاله، لا نمثله ولا نكيفه ولا نشبهه ولا نعطله. ربي نلتأ إن شكني قرآن ربي بني لبسي أنسي فيما تكني. سورة طه آية شني قلتأ ربي إفردبتي تفسير براء تنكنني. سورة الأعراف بنا لبسا شنتمي أفور آية النساء قلتأ رحماني فباسا. سورة يونس آية سدتي إبسي دبتي إفباسيتي بني لبسي شكنيتي. سورة الرعد آية لما قرآن ربي لا يا جما قلتأ ربي براد جما. سورة الفرقان اللي بندو شنتمي سقل ميدب فردو رقا في دارا أندام بفردو. سورة سجدا آية فري قلبي فكراتي ميتفكري فرقا جلتو تاير غوري. سورة الحديد إني قولبا آية فري سر التكبا رقا كل نار ككبا. موتي موتوتا خالق الوران مخلوق إيسا هندا الجرا قرآن إيسا نتمرا. كلام ربي تتي أمني وانرقى ربي نتدفني أدان كونو هندا فدني.